شكرا. المهم خديت من هذه الفوطات هادو ديالنا حنا ديال جباله، خديت وحده تمشي للدار ونوريها لكم زوينه. نشوفوا ليا دايرة 50 درهم، وكاينين كل وحده الثمن ديالها، ولكن انا عجبتني هذه اللي لابسه دابا. شفتوا نتوما الخضر. حنا غناخدو الربيع. خديتي ليا، درتي لي صافي، درنا الربيع. اش نقول لك؟ لا درنا غير وحده. دير لي هذه. كاين في الدار. كاين في الدار صافي. والقرعه الحمراء باغي نديرو كسكسو. درنا واحد كيلو ولا كيلو؟ درنا نص كيلو. نص كيلو صافي مزيان. هنا ناخذ الدواره. هنا الدواره. احمد. خصك تعمرها مالك، راه تعجبها خاوية. شوفوا هاد الكسيوه شحال زويونه. الصبر جميل. المهم تقضينا دابا صراحة داكشي اللي خاصنا. دابا كنتسناو مول ال transport اللي غنمشيو معاه. مول ال transport اللي غنمشيو معاه كنتسناوه يعمر. عرفتي واحد الحرارة في السوق ما نقول لكمش. السوق ديال بوبعان سوق خاوي ما عامرش، ولكن الخضرة زوينة وغاليه في نفس الوقت. العسل فرق الليل وما يدير. حتى هي واعرة هذه. كاين تما واحد البلاصة فيها شربيح غادي نشري ديالهم. والله يا خويا عندنا العام العمار ديالنا كيحمر. عرفتي شي فيديوهات انا درتهم تما. هذيك دابا هما اللي خرجوا في اوبو، خرجوا في الريدمي. في الريدمي، لا، خرجوا في اوبو، خرجوا في الريدمي، خرجوا في كلشي. خرجوا حتى في، ولا يخرج واحد عاوتاني ديال النوت واعر. هذاك النوت هذاك واعر هذاك. النوت عاوتاني. حتى خرج. سولت واحد من انا كازيو، قال لي 10000 درهم ناقصه منا 20000. كازيو، كازيو ماشي جديد، ولكن هذاك عاوتاني تليفون. هذاك. هذاك بلا كاميرا، هو اللي كيف هو اللي كيصور هذيك به. خاص، هذيك خاص على الدار هذا. آه. ما لا. يخرجش من الدار. كيصور به هذاك عالي وصال، ما كيصورش بالايفون هو. كيصور بهذاك. اه، كيصور نفس. وشرا هو العام اللي فات. المهم تنجي ندير مونتاج ونحيد الصوت ديالنا. اييه ليه. والله لا منظر واعر. ايوا السلام عليكم، انا وصلت للدوار. هاد الدوار ديالنا هو هذا، نوريكم الدوار ديالنا، الدوار شيخ فضل. شوفوا لي يا اختي الدوار والدويوار والمناظر الجميله. الله يتوحشنا البلاد، وهاد الاجواء زوينة بزاف. يا سلام. واخيرا اختي وصلت الدار ديالنا من بعد انتظار طويل ونهار طويل. وصلت لدارنا، دارنا يا دارنا. كاين حتى واحد اصلا، مالين الدار كاع ما كاينين اصلا. الوالدة تلاقيتها في السوق، جداتي في السوق، الوالد ما كاينش. الوالد اهلا وسهلا. لا راه كاين الوالد. اسمع بابا، اسمع بابا، كاين بابا كيدعي في الجرح. فرحان بيا مسكين، فرحان بيا. اهلا وسهلا. سلام بس سلم، سلم عليك سير. وغدي دار هو. كي دايرين؟ هانيين بخير. انا وصلت للدار لاباس. يلا سد الباب باش نهضر معاك. مزيان والله ما شنو فيها؟ والله. اش كيعاودوا؟ اش دوز هنا، دوز هنا. كي داير؟ لا. لاباس عليك؟ صحيحتك على خير وبخير؟ انا والو وعلى باس. سلامة. الله يسلمك. مالك؟ الله يسلمك. انا قلت لك والو بس ما مالي حتى حاجه، انا ما مالي والو، بالعكس انا فرحان. بابا واش باقي تقدر تهز شي زعما؟ إيه. ربي. تشي تشي زعما يا كرسي. لا زيد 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 باش يشوفوك المشاهدين ديالنا. كيف انتم؟ لاباس الحمد لاباس لله. عليك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. هذا هو الوالد، الله يخليكم والديكم وتهلاو في والديكم. الله يرضى عليك. انتو هذا الوالد يرحبوا به، هذا هو اللي كان كينخض الحليب وكلكم قلتوا لي واش با كينخض الحليب، وهذا هو اللي قطعت له الصيفطمه ديالو درتها في الباب. قلتوا لي علاش قطعتي الصيفطمه ديال باك؟ هو الصيفطمه ديالو وراه كاع ما شايفها. كنا ما كنت صورت فيديو حطيت الصيفطمه ديالك، كنت قطعتها ودرتها تما، والناس في التعاليق في الفيديوهات قالوا لي يا اختي ما كانش خصك قلت لهم اصلا الوالد ما خباروش راه بان الصيفطمه ديالهم مقطعه، واش غندير؟